سلام حبوباتي، وش راكم؟ ان شاء الله الفيديو تاعي تلقاكم في احسن الاحوال واتم الصحة والعافية يا رب. ان شاء الله تكونوا فرحانين متفائلين وكلكم طاقة ايجابية. يا صباح الفل، يا صباح الياسمين، يا صباح الاشياء الجميلة على قلوبكم ان شاء الله. رجيت لكم البنات بفيديو كما وعدتكم، فيه يعني بقية التحضيرات تاع شهر رمضان. هنا كما راكم تشوفوا هنا دينا break، حبينا نقعدوا شوية، نخرجوا شوية، نقصروا شوية. هنا كنت مع اختيتو، كنا يعني تلاقينا وخرجنا هكا un petit moment، حوسنا شوية les magasins زعما على جال حوايج العيد، لكن يعني ما شريناش كامل كل شيء. كيما انا البنات كنت شريت لهم غير les pantalons عجبوني، قلت علاش ما نحيهمش هكذايا مفريق، والباقي في يعني شهر رمضان ان شاء الله. المهم هنا كيما راكم تشوفوا pause café كابوتشينو وسان سيباستيان. قولوا لي شكون تحب كابوتشينو هنايا، يا بانو بانو في التعليقات، وقولوا لي شكون كيما انا كي تكون قريب تصوم تبدا يعني تتشهى في هادي وهادي، تقولوا لا غندير هادي قبل رمضان ولا غناكل هادي قبل رمضان. وكيف كيف مع الدراري يقولوا لي ماما طيبي لنا هادي ولا ديري لنا هادي، و bien sûr ما يكون غير خاطرهم. المهم البنات درت لكم جولة خفيفة ظريفة في magasin بومبينو في باب الزوار، وننصحكم البنات تروحوا تضربوا طله parce que كاين حوايج بزاف بزاف شابين. ما راني ندير لهم publicité، يعني ما عندي حتى حاجة راح نستفادها، برك حبيت انا يعني نفيدكم directement تروحوا لهاد l'endroit. فيه واحد الحوايج يا البنات والله ما تلقاوهم autre part. ويعني راني درت دوره، حوست في بليده، حوست في la ville تاع رويبه، لكن هاد ال magasin حقرتو، يعني جاي صغيور شوية mais فيه العجب، surtout pour les garçons زعما تاع كيما نقولوا ماشي الصغار كامل، à partir de 8 ans 9 حتى ل 14. Les baskets، les chaussures، يعني هادوك les survêtements complets، هاد les tenues. المهم عجب العجب لقيتو لتما. انا كنت يعني هنايا كي رحت كنت ما ديتش الدراري، c'est pour ça لي ما قدرتش نشري لهم، parce que je suis quelqu'un qui يعني respecte le choix des enfants، ما نقدرش نشري لهم حاجة وهما ما كاشهم. Alors درت جولة très bien، شفت les prix، شفت يعني les modèles، وعاودت وليت ليهم. هذه كانت البارح واليوم عاودت رجعتهم ووريت لهم. يعني انا لو كان ليا يعني pour ريهام حبيت نشري هديه وعجبتني وكل شيء، لكن ال problème تاعها c'est que ريهام يعني جاية يعني ماشي جايبه روحها بزاف، وهاد les jupes جايين كبار، ما مشت la taille تاعها 8 mais جاو بزاف بزاف كبار. وليت عاود شريت لها un autre pantalon، ويعني قلت نزيد نحوس له كش عفسه هكذايا من الفوق. ولعلمكم البنات انا يا بناتي من النوع اللي ما يحبوش les robes gonflées وهذوك يعني المشبحين وكامل، والله نعيا معاهم في العيد. نحبهم يعني هكذا كيما نقولوا يلبسوا كامل، لكن هما يعني تعودوا كيما نقولوا كيما ملي كانوا صغار يعني هكذايا يحبوا يشريو كيما يحبوا هما، قعدوا لي في هاد الطبيعة. قلت ما فيها باس خليهم يا اخي، العيد عيدهم وهما يحبوا يعني كيما نقولوا يفرحوا بحويجاتهم، ما كاش منها كامل نشرو لهم حاجة يعني وهي ماشي عجبتهم. المهم البنات هذه c'est une tenue complète دير 840 الف، اللي بنتها يعني تجيها ننصحها بهاد la tenue. انا قعدت في خاطري ما جاتش برك قدريها la jupe، درت لها تاع 7، درت لها تاع 8، كامل ما جاوهاش. وشوفوا لي تاني هادوما les pulls شحال شابين تاع البابيون، جايين صح شوية simples، لكن كيما نقولوا les fillettes هكا 10 12 يخي يعني بداو ينقصوا شوية تغنجق في الحوايج. عجبوني، شوفوا الثمن تاعهم بزاف معقول 160 الف. كاين les pantalons jean هادوما جايين يعني بهذوك les papillons imprimés هكذا فيهم، عجبوني تاني. انا تسنيم قلت لها دي هذا، قالت لي ماما يعني كاين بزاف منه وعندي بزاف هاد la couleur في les jeans ديالي، ما حبتهاش. قلت لها ما يكون لا خاطرك. كيما شفتوا 290 الف، فيه ال foncé وفيه ال clair. عجبوني كيما قلت لكم بزاف بزاف هايلين. ما تراطيوش البنات، parce que هاد على بالي باللي يعني صرا كيما العام اللي فات، وال même magasin هذا انا بروحي العام اللي فات كي شت قلت نعاود نولي في رمضان، لكن ما لقيتش هاد الصوالح في رمضان، لقيتهم خرجوا السلعة تاع العام اللي فات. Alors اللي يعني كيما نقولوا عندها الامكانيات وراهي قادرة تروح تشري هاد الايامات خير، ما كاش منها يعني تاع من بعد يدخل جديد. ما سييتها العام اللي فات و ça n'a pas marché. كاين هاد la tenue تاني بال jean، un pantalon jean دير 720 الف، فيها الوان كتيرة. كاين هاد التيشيرت هادو ما عجبوني، فيهم هاد العفسة شغل cache-nez ولا شغل pull هكذا لاصقه فيهم، يعني منهم فيهم تاني هايلين. تسنيم ما عجبوهاش، قالت لي ماما هادوما تاع école ماشي تاع العيد. انا عجبوني صراحه. شوفوا فيهم الباش، فيهم le vert، فيهم ال rose. هاوليك الثمن ديالهم يديروا 385 الف، لكن بزاف هايلين. جاية شغل قمجه هكذايا من تحت وفوقها هذاك ال pull، انا عجبوني grave. كاين هادوما تاني اللي فيهم هاد الشغل تريكو لاصق هكذايا تاع الصوف، تاني شابين. حبيتو الريهام، ريهام ما حباتوش parce que عندها هذيك chemisier تاعها يعني كيما تاع العام اللي فات، قالت لي ماما ما نشريش كيما هي. Alors المهم les baskets تاني موديل يعني اعلى كيما نقولوا خيري واختاري. كاين الوان تاني. Bon هادو ما ماشي في l'original les baskets، parce que سقسيتو يديروا 300 350 كامل في الكود deuxième choix هكداك، لكن ولا غير كيما نقولوا يعمروا العين هكذايا للعيد. هادو ما هام ليك تاني تيديروا 380، فيهم الوان متعدده. ولا غير خممت فيكم البنات، انا هنايا شوفوا راني نشري للبنات وتقلاله والدراري وكما قلت لكم، لكن خممت نصور لكم. كاين la partie الاولى من الجولة هذه كما قلت لكم كنت مع اختيتو وحدي، يعني ما ديتش les enfants، لكن la deuxième partie كان منصف وريهام قلبولي راسي وهما يجريو هكذاك في الحانوت، راكو على بالكم الدراري واش يديروا. المهم شوفوا كنت حنخليكم يعني بلا ما نهضر، ندير لكم غير كاش موسيقى وكامل، ومن بعد قلت لا لا علاش ما ندبرش على خياتي ونقول لهم واش كاين واش ما كاش. واخر حاجة كما قلت لكم شريت لهم هاد les pantalons، نشاركهم معكم نهار العيد ان شاء الله، ومازال ما كملت لهمش من فوق. وهنايا ديتكم للكوزينه باش نشارك معكم قضيان رمضان. كش وحده يعني مازال ما قضاتش وراهي تلفت لها واش تجيب واش ما تجيبش، نقول لك ادخلي la vidéo تاع ام تسنيم وشوفي. كما نقولوا المهم والاهم العفايس اللي vraiment نحتاجوها. وكما قلت لكم البنات يعني بحكم الخبرة ديالي صدقوني كي تشرو القضيان هكذا تاع الشهر c'est plus économique، وكما نقولوا ترتاحي ويروح لك كامل وجع الراس وتكوني منظمة في كوزينتك خير من تشري كل يوم. المهم راكو شفتوا فارينه بدون زيت، هذاك السكر، ال flan، يعني كما نقولوا الصوالح اللي يكونوا nécessaires. هنا كانت معايا سنومه، قلت لها انايا نصور و en même temps نخملو يعني الدوزان هدايا كل حاجة تدخل بلاصتو. خميره تاع الكاطو، خميره تاع الخبز. وراكي معايا اختي في la vidéo، تفكريكش حاجة ما شريتيهاش وشفتيها هنايا، يلا اشريها قبل ما يدخل علينا سيدنا رمضان ان شاء الله. باطا سمن صغيرة Label. انا راني نسيي ما نوريش les marques باش ما يعني ما يديروليش ال signal في اليوتيوب. هنايا الخل كما راكم تشوفوا نوعين، وما زهر نحتاجوه تاني بزاف، انا نحتاجوه في اللحم حلو، في المحلبي. La vanille، l'extrait de vanille نحتاجوه تاني في التحليات، ويقعدوا تاني للكاطو تاع العيد. هنايا المايزينا، كاين صوالح لي ولا غير ستوكيتهم في بلايصهم، ما قدرتش يعني نعاود نجبد كلش، كيما هذه الكاكاو والمايزينا كما قلت لكم. بالعادة موالفه نكمل même الدوزان تاع الكاطو تاع العيد، لكن هاد العام يعني ما قدرتش ندير كل شيء على جه، surtout كي راه جانا هكذايا مع الفترة تاع الاختبارات وكامل. سلكت القضية نتاع رمضان وشريت لهم شوية ماشي كلش حوايج العيد، وربي ورحمته يعني يدخل علينا رمضان ونكملوا واش قعد ان شاء الله.. Tomate concentrée كيما شفتوا، maïs تاع الشلاضه. هاد الفرماج البنات ننصحكم به، بزاف بزاف بنين هايل. D'ailleurs انا déjà راني يعني كنت شاريه منه وما يعني ما يخطينيش من الدار. جاي crémeux بنين وفيه واحد يعني l'arrière-goût بزاف بزاف هايل. هاوليك ديروا عليه capture d'écran. ماشي publicité البنات، راني غير نخمم فيكم باش نوريكم العفايس اللي ملاح ويصلح للبوراك بزاف هايل. هنايا la crème fraîche البنات، شريت هادي وهادي، قلت انا موالفه بهذيك تاع بطوش، قلت نزيد نسيي هادي liquide ونشوف بالك يعني تعجبني نبدلو وعلاش لا لا. هنايا تاني الروز انا نشريه هكذايا تاع الكيلو باش يعني كاين وين نحتاجو نديرو للمحلبي، كاين وين نطيب به، نديرو هكذايا يعني مع ال rôti. المهم يكون هكا disponible في الدار. هدايا الفول يابس للحريره، كاين اللي بالقشور وبلا قشور، ننصحكم لي يكون مقشر خير باش هكذايا ينقص عليكم هذاك التعب، parce que هذاك اليابس يطول شوية باش يتنقى. الطعام ما جبتش حاجة كبيره، جبت 2 كيلو غير للسحور هكذا، وانا يعني المسيو ما يحبش ياكلو، برك هكا ساعات نديرو هكذا غير pour le plaisir. هنايا الفريك عندي نوعين، هنايا كاين فريك اللي كما قلت لكم هاد الصوالح تاع الفريك وكامل نجيبهم من البلاد، وكاين اللي جابته لي اختيتو. بالمناسبة هنا راني نوري لكم في الفريك باش تعرفوا la bonne qualité، ما يجيش خضر هذاك يعني اللي مسبوغ بال colorant ويجي يابس، يعني يابس ما يجيش فيه هذاك الفتات الرقيق بزاف. هنا كما قلت لكم البنات يعني معظم الصوالح راني ستوكيتهم في بلايصهم والحمد لله، يعني يوفقني ربي ان شاء الله. نتوما تاني نيطواييت وسقمت ووجدت حوالي. هنا شوية les produits تاع التنظيف، bien sûr شريت هاد les chiffons microfibres، شريت ثلاثه، وحده déjà درتها في كوزينه، وحده في salle de bain، باش يعني نقابلوا سيدنا رمضان les lavettes. وعلى بالي هادوما ويخصوني من بعدا. صابون الطرف bien sûr ما نستغناوش عليه. كنت ندير le détachant كيما قلت لكم البنات، حبستو parce que abîma لي كامل الحوايج و les chaussettes تاع الدراري، وليت رجعت لصابون الطرف، Isis vaisselle، l'eau de javel، الصابون تاع حوايج هدايا بينغو. وكاين تاني هاد l'adoucissant البنات تاع لايف، بزاف بزاف هايل، surtout هاد الاحمر هدايا فيه واحد الريحة كيما نقولوا البنات تخلي هذوك الحوايج ديالك يعبقوا يعبقوا، بزاف هايلين. وانا كيفاش ندير؟ يعني نستعملوا بزاف هدايا كي يكون يعني هكا les rideaux ولا les draps ولا هكا les coussins وكامل نستعملو. كاين هذا تاع هاد l'adoucissant تاع هذا الاحمر تاع لايف، وكاين هدايا الازرق. المهم راني بالعاني البنات ندني لكم باش ديروا capture d'écran وتشريوه تاع الباقه الزرقاء، هذا ريحته لا تقاوم. Force Express هذا تاني الريحة تاع الدار، معطر الجو. واخر حاجة bien sûr اللي قد ما تجيبي ما تكفيش هي ال papier وال lingettes. هنا لقيتهم moins cher، هادوما ال pack تاع 4 ب 20 mille، وهادو كيف كيف تاني رخاص، قلت نشريهم هكذايا على جهه، فيهم 70 وحده، خير من هذاك ال papier تاع ال rouleau. وهنايا يلا معايا البنات ديروا لي شوية courage. كما قلت لكم هنا كنت سبقت لكم التصوير، هاد la partie كانت قبل ما يعني ما استفت القضيان، لكن هكذا في المونتاج جاتني هي الاولى، قلت والله ما نعاود la vidéo. يعني الكوزينة قبل ما تتفرس كان هذا حالها، وكما وعدتكم البنات قلت لكم la prochaine fois، la prochaine fois ان شاء الله نوري لكم يعني هادوك les étagères اللي كنت درتهم. هنا واش درت؟ خرجت الماعن غسلتهم كامل البنات. انا يعني ما نخبيش عليكم، الماعن ما عنديش بزاف، والمتتبعات الوفيات تاع القناة هم يعرفوا العقلية ديالي، ندير حاجة pratique اللي نستعملها. كاين يعني كما نقولوا حاجة ولا زوج تاع الضياف، ومانيش يعني من النوع اللي نكثر الماعن. وتاني يعني كي كنت عاودت الكوزينة ديالي، الماعن القدم كامل يعني نحيتهم وقارديت غير الماعن اللي كنت شريتهم جدد، وقلت معليش نشري بالعقل، sinon يعني ما نحسش الكوزينة تتبدل عليا. المهم البنات هنايا جبت les trois services هذوك اللي عندي تاع كل يوم، غسلتهم. ووجدتهم هكذايا، وقلت نبدل بيناتهم في شهر رمضان. عليكم الحالة تزيرت شوية، وكما نقولوا غلا الشيء par rapport راهو يعني الله المستعان. كل عام يعني الحالة تغلى كما نقولوا plus plus، parce que موالفين رمضان يعني نلحقوا نشرو هكذا une nouvelle vaisselle وكامل. انا صراحة هاد العام والله ما لحقت يعني باش نجيب كلش، و surtout لقيت يعني ما لقيتش هكا de nouveaux modèles. قلت علاش le gaspillage هذاك، نروح نشري انايا un service ولا اللي عندي déjà، ولا يعني كيما نقولوا اللي ما فيهش هكا عفسه spéciale. وليت كيما قلت لكم درت على الماعن اللي عندي، غسلتهم كامل. وهذه نصيحتي لكم الاخوات، يعني ما تضيقوش خاطركم. اللي قدرت تشري bien sûr راهي تشري، اللي ما قدرتش تنوض تفاجئ على خاطرها، تنقي كيما نقولوا الكوزينة ديالها، تغسل هذوك الماعنات، تفحفح هذيك الحاله، و surtout كيما نقولوا تتوجد لشهر رمضان بالقلب الصافي والنية الطيبه. هذا هو اهم شيء اللي لازم نغرسوه في وليداتنا، parce que حنا رانا جزء يعني من الماضي ديالهم. ما نعلموهمش باللي رمضان هذا يعني غير الماكلة والتوجاد وال ménage وكامل. نحكوا معاهم شويه، نقصروا معاهم، يعني كيما نقولوا على حساب l'âge ديالهم، نفهموهم باللي رمضان يعني كيما نقولوا الا كانت عندنا مشاحنات ولا هكذايا نحاولوا نتخلصوا منهم، نحيو هذيك الطاقة السلبيه. و surtout الدراري على بالكم يسمعوا beaucoup plus من les mamans. تقصري معاها كيما نقولوا على حساب عقلها هي. قال لي لا عندك حبيبتك في المسيد ما كيش تهضري معاها، ما تفاشيهاش وماشي مليح. وربي يعني كيما نقولوا هذا رمضان عطاه لنا يعني فرصة باش نتقربوا ليه اكثر، واكيد نحاولوا نغرسوا هذوك القيم اللي حنايا غرسوهم فينا مالينا. البنات، هاي لك هنا الكوزينة ديالي، شوفوا كيفاش يعني كيما قلت لكم كي ركب لي هذوك les étagères j'étais obligée نعاود كامل هذاك ال nettoyage، parce que قطعهم لي في الدار. وعلى بالكم يعني الحطب يعني كي يتقطع يدير هذيك الغبرة وكامل، الله لا يشوفكم. قلت occasion يعني كيما نقولوا سبه وسبيبه، غسلتها نقيتها كامل وعاودت رتبت كل حاجة في بلاصتها. وهذه يعني بالنسبة للاخت اللي كانت demandات لي جولة في الكوزينة جديده، يعني ما درتش حاجة كبيره. ما على باليش اذا كنتي شايفه الكوزينة من قبل كيفاش كنت، نحيت هذيك la pierre، درت هاد ال faïence جاتني plus pratique، وبدلت يعني شوية في les éléments كانوا عندي منا. هذا هنا كان عندي un présentoir برك اللي ندير فيه الكيسان وكامل الا راكو شافيين، نحيتو درت des éléments ولا يعني و les éléments اللي كانوا فوق ال comptoir supprimيتهم كامل، نحيتهم، parce que الا شفيتو يعني كانت صرات لي يعني واحد la masse تاع l'électricité والماء، c'est pour ça اللي كنت يعني j'étais obligée de tout refaire. المهم هنا هاي ليك نظمت الحالة شوية شويه، وما تتشوكاوش البنات، كما قلت لكم الماعن ما عنديش حاجة كبيره، كنت تخلصت منهم كامل هذوك الماعن القدم وخليت غير les bons services اللي عندي. هذا le dernier نسيت يعني هنا ما فتحته لكمش، هذاك فيه الكيسان واسمو تاع الزجاج. وهاي لي كوزينتي، الله الله تولول. ان شاء الله يعني العقوبة لكل وحده تكمل هاد le ménage وتفحفح الحالة ديالها. شوفوا لي هذيك la plante الصغيرة كيفاش ولات، الله يبارك عليها، يعني كبرت، راني نتهلا فيها le maximum. وكما كنت شاركت معكم فيديوهات سابقه، دائما كل ما تكبر وحده هكايا وتبدا تتعوج يعني نحيها ونديرها à part في الماء، نخليها تخرج هذوك les racines تاعها ونعاود نغرسها من دارا وجديد حتى يعني تعمر لي كامل ال vase هذا، يعني ما تخليش كامل l'espace. انا في الاول ما كنتش نعرف، c'est pour ça يعني كنت ما كانوش ينجحوا معايا بزاف، تطوال تتكسر ولا تتعوج لي بجيه. ومن بعد j'ai découvert l'astuce هذه، كل ما تطوال نقصها ونغرسها وين كاين ال vide حتى تخدمي البوكي ديالك كامل هكذايا. شوفوا شحال جات شابه هايله. وهنا عندي هذه غاضتني مسكينه. شوفوا هديه كي صبغت الكوزينة تقاست، ما غطاهاش المسيو، ويعني كما نقولوا ما نجحتليش 100%، لكن مازال ما فقدتش فيها l'espoir، راني معاها كل يوم نتهلا فيها، نحي لها هادوما الزايدين وكامل. ويعني مسكينه كيما نقول هاد la plante، كي نكون نهضر معاها نقولها انت ما عندكش الزهر بزاف. زاد كمل لي عليها منصف، شوفوا هنا كسرها لي. jamais ما نضربو منصف، صدقوني. هذاك النهار عطيتو la fessée كي كسر لي هديه، parce que علاش؟ شغل هي déjà غيضتني، وكيما نقولوا نتهلا فيها ونستنى فيها تكبر غير بالعقل، زاد راح كسر لها هديه. قلت له هذاك النهار زعفت عليها. هي هذه اللي راني نوري لكم فيها، كسرها، كانت طويله. المهم راني نسيي نسقيها ونحاول ندير لها كيما الاخرى. وهادو هما les plantes البنات، لازم دائما نتهلاو فيهم، يعني on traite avec amour باش يعطيونا le bon résultat. المهم هنايا كان المسيو دار لي هاد هكا des étagères، les plantes هادوما، باش يعني يعطيوني نظره شابه هكا ولون اخضر في المطبخ ديالي. وشوفوا une simple plante، والله البنات تعطيني واحد النظرة بزاف هايلة وتعطيني طاقة ايجابية كبيرة في المطبخ ديالي. هاي لك البلاصة ديالها وين راهي. وما تضحكوش عليا البنات، هنا شوفوا شاني ندير، راني نغرس في القصبر رمضان. اذا كبر معايا ونجح ان شاء الله نشاركه معكم ونوريه لكم ونقول لكم هذا هو القصبر اللي غرسته، اذا كان نجح ان شاء الله. لازم البنات toujours هكا نديروا énergie positive ب les moyens du bord اللي عندنا، باش هكا نقابلوا رمضان بالفرحه ان شاء الله، ويجيبه لنا ربي كما نقولوا بالصحة والعافيه. وش نقول لكم البنات، تهلاو في روحتكم، في صحيحتكم، والى اللقاء.